بصوا كده بقى لما جاي هنعمل ورقه لحمه. معاك ورقه زبده هنا وتحت وفوق عشان انا ما عنديش ايه، ما عنديش ورق فويل. تمام كده، فايه لازم نتصرف. بص بقى اللحمه بعد ما تغسليها، اللي ما بغسلش كل واحد حر اللي هو ايه بيعمل. طبعا في ما شاء الله انا حاطه ورقتين عشان خاطر ايه، ان انا ايه ما عنديش فويل. انا عندي بس مش عارفه ايدي حاطه فيه يعني عشان ما نضحكش على بعض. معايا طبعا هنحط ليمون يا جماعه، كل واحد برضك يحط اللي هو ايه عايزه، اللي مش عايزه ما يحطهوش. معايا دبس رمان، لان ده ايه من المشاوي. بصوا بقى كده ده ايه من المشاوي. معايا برضك جميع التوابل هتحطيها: زعتر، ثوم باودر، بصل باودر، كزبره، توابل بتاعتي انا. معاكي ماجي، كاري وكركم، فلفل اسمر، معاكي ملح، وايه وهعمل بقى كده. تمام كده. بس ايه هاخد حبه بردك توابل تاني عشان لسه ايه يا جماعه. معايا هنا ايه البطاطس ايه كملت اهو عشان الفيديو فاصل. معاكي بقى الطماطم، معاكي هنا ايه قرن الفلفل ايه لو انتي محتاجاه، مش محتاجاهم ايه ما تحطهمش. معاكي حبه من الدبس ايه الرمان تاني ده حلو قوي ومش يعني كده. التوابل بقى كمل بقى ايه من فوق ايه من فوق الوش كده. طبعا انا ما حطيتش ميه وما حطيتش مش عارفه ايه عشان ايه كل حاجه فيها سوائل ايه تتحط كده. عشان تبقى واخده ايه التوابل بتاعتها. معايا هنا بقى معلقه سمنه كده حلوه او زبده او انتي اي حاجه. طبعا هي فيها دهون بس انا ايه هحط لها بردك ايه معلقتين، وفرن وشوايه. يعني كده كده هحط الفرن الاول اهو بقى كده. هات الورق التاني. بس بقى كده معايا ورقتين برضه، ورقتين عشان هقفل. هدخل ايه بقى من جوه، هدخلها من جوه مش هسيبها بره عشان ما تتحرقش. تمام كده. ادخل وبعد كده ايه هحطها ايه في الفرن يا جماعه.